السلام عليكم. اللي بغات تخدم في هذا الشيء ديال المجوهرات مرحبا بها والف مرحبا. اللي عندها مع البيع والشراء تواصل معايا ان شاء الله باذن الله في الواتساب. مرحبا، غادي نوري لها اشنو دير، تكون في البادية ولا تكون في المدينة ما كيهمش، تكون قارية ولا ما قارياش ما كيهمش. المهم حتى الا ما قارياش كاينين الناس اللي غادي يتعاونوا معاها ان شاء الله باذن الله، وحتى حنا غادي نتعاونوا معاها ان شاء الله باذن الله. حتى انا ما قارياش ولكن كيتعاون معايا الفريق ديالي، وكما قلت لكم قرية ولا ما قرياش ما كيهمش. اللي بغات تخدم مرحبا بها والف مرحبا، غدير ال salaire ديالها. السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم ال commande ديالي، جبتو البارح ولكن كنت عيانه، حنا في البادية و transport بعيد الحال بزاف، رجعت متاخرة. المهم مع الشغلات ديال الدار راني وحيده في الدار، وعندي بنتي ولكن كتقرا مازال صغيرة، ورجعت كما قلت لكم متاخرة ما قدرتش نشاركها معكم. واليوم بغيت نشاركها معكم. هانتوما كتشوفوا سلسلة مع الخميسه ديالها والحلقات والخاتم. الصراحة ما تخيلتهمش يكونوا زوينين بحال هكا، زوينين زوينين بزاف، كيحمقوا زوينين بزاف. جبت هاد الحلقات لبنتي والخاتم ليا والسلسله لبنتي. وها هي ال commande اخرى هانتوما كتشوفوا. المهم هادشي اللي عندي، وكما قلت لكم راني في البادية، كنمشي كنخلص وكنرجع عاوتاني ملي كتخرج ليا ال commande كنمشي نجيبها. داكشي علاش انا ملي مشيت ناخذ هاد ال commande مشيت خلصت واحد اخر، دوزت واحد اخر وخلصته وهزيت هذا. ودابا كنتسنى ان شاء الله باذن الله يجيني ال commande اخر ان شاء الله باذن الله، وغنمشي نجيبو وان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ديالي. الصراحة زوينين بزاف بزاف بزاف.